السلام عليكم. مرحبا بكم في القناة ديالكم العلم نور. كنرحب بكم مرة أخرى في فيديو واحد آخر على لومبريولوجي. دونك قبل ما نبداو كندعوكم أنكم تابوناو في لاشين وديروا جيم لا فيديو إلا عجبكم. ما عجبكمش ديروا جو نيم با، وخليو لي كومونتير إلا كان عندكم شي تساؤل. حنا اليوم ان شاء الله غادي نبداو في الكور ديال لومبريولوجي ديال مدام الصنهاجي. دونك سي لا دوزيام بارتي كتهضرنا على لا غاميتوجينيز اي فيكونداسيون. وفي هاد لو ديابو هذا غادي نتطرقوا سولمون دو لا سبرماتوجينيز. دونك غنخليو لوفوجينيز بور لا دوزيام بارتي باش ما نطولوش في الفيديو. دونك غادي نبداو على بركة الله. Donc la gamétogenèse généralité. شنو هي la gamétogenèse? C'est un processus de formation des gamètes. هي واحد العملية ديال التكوين ديال الأمشاج الذكرية. كيفاش كتكون هاد الأمشاج الذكرية حنا غادي نشوفو باغ ديتاي في لي سويت ديابو. هي العملية ديال التكوين ديال الأمشاج هي لا غاميتوجينيز. غاميتوجينيز غاميت اي جينيز. غاميت يعني أمشاج، جينيز هي لا فورماسيون ديال لي غاميت، سواء أمشاج ذكرية سواء أمشاج أنثوية كتسميوها لا غاميتوجينيز. ولا بغينا نسبيسيفيو لو مو يعني نعطيو بالتحديد شنو واش أمشاج ذكرية أو لا أمشاج أنثوية كنقولوا لا سبرماتوجينيز أو لا لوفوجينيز. يعني أوفو يعني أوفول، يعني كنصاوبوا لي زوفول، يعني كيفاش كيتصنعوا لي زوفول البويضات يعني ديال الإناث. ولا سبرماتوجينيز يعني لو سبرماتوزويد يعني المشيش الذكري كيفاش كيتصنع لينا. جينيز دو سبرماتوزويد يعني سبرماتو يعني لو سبرماتوزويد يعني المشيش الذكري. جينيز كيفاش كيتصنع. اوكي. دونك processus de formation des gamètes. peu de variation chez les animaux. يعني من الانيمال للانيمال راه كيختلف هاد الطريقه كيفاش كيتصاوب. كل بالنسبه ما بين الانيمال لانيمال راه كتختلف المده ديال لوفولاسيون، المده ديال لوفوجينيز شحال كتدي ديال الوقت. المهم هاد لي ديتاي حنا ما عارفينهمش حيت مازال ما قريناش. ما قارينش حنا هاد المسائل هادو باغ ديتاي. المهم كنعرفوا بانه كاينه دي فارياسيون ما بين لي زانيمو. دون لي غلوند جينيتال او غوناد يعني في الغدد ديال في الغدد جينيتال يعني ديال يعني الجهاز التناسلي الانثوي او لا الغوناد، سواء الانثوي سواء الذكري في الجهاز التناسلي فين كيتصنعوا لنا. بوغ لي مال عندهم تيستيكول يعني عندهم البيضات لي تيستيكول. فورماسيون دي سبرماتوزويد ابلويد يعني هادوك لي سبرماتوزويد هادوك الامشاج الذكريه اللي كيتصنعوا لنا ابلويد يعني ماشي دوزين يعني ان وحده ان. حنا نعرفوا علاش ان وعلاش دوزين. حنا كنا قلنا في واحد لي ديابو اللي فاتوا في الحلقات اللي فاتوا قلنا بانه علاش كيولي ان عاد كتوقع لا فيكونداسيون. علاش ما يتفيكونداش هو دوزين؟ حيت الا تفيكوندا هو دوزين وجانا ماشيش فيه ان وتلقاو لينا بجوج غيخرج لنا واحد الانسان اللي هو انورمال ولا شي حاجه، تخرج لنا شي حاجه غير طبيعيه. حيت مثلا بحال مثلا المرضى ديال الثلاثي الصبغي مساكن لي مونغوليان كتلقى عندهم 3 ان يعني تريبلويد. هادوك مساكن انورمال راك شفتهم كي دايرين راهم مرادين مسكين كيكون مرادين مساكن تيكون عندهم تخلف في الدماغ ديالهم. دونك بالنسبه لهنايا كنحتاجوا الان يعني سبرماتوزويد ان وحتى لوفول خصها تكون ان باش ملي كيتلقاو بيناتهم كيعطيونا دوزين. بحال دابا حنا لي سيلول مناش كنتكونوا حنا الانسان راه فيهم دوزين، ولكن ملي كنبغيو مثلا مثلا ملي كيبغي الذكر والانثى يعطيو امشاش الذكريه ديالهم او الانثويه ديالهم ما غيعطيكش دوزين وغيتلاقاو بيناتهم يوليو 4 ان. 2 زائد 2 تولي 4 ما يمكنش. حنا خصنا نوليو جوج يعني خصو هو يعطيك وحده والاخرى تعطيك وحده. يعني هذيك لا سيلول غتوقع عليها واحد لا ديفيزيون يعني غيوقع عليها واحد الانقسام خلوي. لا ميوز ماشي لا ميتوز. لا ميتوز هي كيفاش كتكاثر الخلايا، وان لا ميوز كيوقع عليها كتكاثر الخلايا ولكن كتنقص لهم الصيغه الصبغيه ديالهم من دوزين كتولي ان.
كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا. باش يعطيونا في الاخر المطاف دوزين، يعني ان بلس ان غتعطينا دوزين باش يعطيونا انسان طبيعي. حنا ما كنهضروش هنا بالضبط على الانسان، وانما كنهضروا على جميع الحيوانات. دون لي غلوند جينيتال او غوناد، يعني في الغدد ديال الجهاز التناسلي. لو مال عنده تيستيكول، يعني هما الجهاز التناسلي الذكري. فورماسيون دي سبرماتوزويد قلنا لا فورماسيون ديال الامشاج الذكريه كيكون ابلويد، يعني فيهم ان وحده كما قلنا سبرماتو، وكتسمى هذه العمليه سبرماتوجينيز. سبرماتوجينيز يعني سبرماتو يعني سبرماتوزويد يعني ماشيش، جينيز هي لا فورماسيون ديال هذا الامشاج. اي فيميل بور لي فيميل، يعني بالنسبه للاناث لوفير عندهم المبيض. فورماسيون دي زوفيول، في المبيض فين كيتفورماو لينا دوك البويضات ابلويد حتى هما كتكون فيهم اون سول ان، كتسمى هذه العمليه لوفوجينيز. لوفوجينيز يعني لا فورماسيون دي زوفيول. وهاد العمليه كدوز بثلاثه ديال المراحل، 3 فاز، يعني ملتيبليكاسيون لا كرواسمون و ماتوراسيون. شنو هي ملتيبليكاسيون؟ هي التكاثر. العمليه الثانيه هي لا كرواسمون، هي الكرواسمون هي لا غرونديسمون، يعني هي ان ديك هي واحد لا فاز كتكبر فيها ديك الخليه، كتكبر. لا كرواسمون هي كتكبر ديك الخليه. اما كيفاش كتكبر؟ كتزيد دي ريزيرف ديالها، بحال قلتي بحال نقولوا كتاخد لي ريزيرف باش كتاكل. بحال انت هزيتي معاك الماكله ديالك وغادي مثلا لشي بلاصه، هزيتي معاك الماكله، غادي مثلا يعني الوزن ديالك غيتزاد اولا غادي تكبر. هكاك ديك الخليه كتهز الماكله ديالها باش كتوجد راسها للانقسام الخلوي. اي ماتوراسيون يعني هي كتولي كنقولها لكم بالعربيه، كتولي كتكبر. ماتوراسيون يعني كتولي ماتور، يعني كتولي ما عرفتش المصطلح بالعربيه مشى ليا، وانما كتولي ماتور يعني ناضجه بالعربيه. شيما جينيرال دو لا غاميتوجينيز. هذا سي ان شيما جينيرال، يعني اون جينيرال شنو هي لا غاميتوجينيز، حيت ما غادي سبيسيفيو من بعد غادي نقراو شنو هي لا سبرماتوجينيز وشنو هي لوفوجينيز. دابا نعرفوا حيت هذا الشيء اللي غتشوفوه في الغاميتوجينيز هو اللي غيوقع في السبرماتوجينيز وغيوقع حتى في لوفوجينيز. مثلا هنا لا فاز دو ملتيبليكاسيون. شنو هذا فاز ملتيبليكاسيون؟ هي زعما التكاثر الخلوي. التكاثر ملتيبليكاسيون هي التكاثر، ولكن هذه المرحله ديال التكاثر الخلوي اش يوقع فيها؟ ملتيبليكاسيون باغ ميتوز ريبيتي، يعني يوقع لها واحد التكاثر باغ ميتوز. قلنا ميتوز شنو هي؟ كتكون عندنا خليه دوزين كتنقسم لينا على جوج، كتعطينا جوج ديال الخلايا، جوج ان كتعاودوا دوك جوج خلايا كتقسموا بيناتهم، عاوتاني كيعطيوك خلايا اخرين جوج ان. كل خليه كتبقى تقسم حتى كيوليو عاطينك ملايين الخلايا. هذه كتسمى لا ميتوز. ولكن لا ميوز خليه وحده كتعطيك 4 ديال الخلايا، ولكن ماشي دوزين، كتكون فيهم ان سول ان، يعني كيكونوا ابلويد. حيت ديبلويد هي دوزين، ابلويد هي ان سول ان. ولا ميتوز فيها بروفاز، ميتافاز، لانافاز، تيلوفاز. ولكن يعني ما عرفتش انا بالعربيه شنقول بروفاز، يعني المرحله البدئيه، المرحله الاستوائيه، مرحله مع الانقساميه، نسيت انا العربيه شنو كيقولوا لهم. المهم بور لا ميوز فيهم بروفاز 1، ميتافاز 1، لانافاز 1، تيلوفاز 1، بروفاز 2، يعني الانقسام الاختزالي والانقسام التعادلي. المهم يعني باغ ميتوز ريبيتي، يعني واحد لا ميتوز اللي هي ريبيتي، يعني كينقسموا ريبيتي، يعني كتعاود كيتنقسموا ويعاودوا يتنقسموا ويعاودوا يتنقسموا ويعاودوا يتنقسموا حتى كيوليو بزاف ديال الخلايا. هذه هي التكاثر. كتسمى غوني. هذيك غوني كتكون دوزين، يعني لا سيلول الاولانيه كتكون غوني، وكتعطينا دي سيلول واحد اخرين حتى هما غوني، ولكن كيتكاثروا بزاف. غنشوف انا الا كان شي هنايا. انت دابا ها هي غوني هي الاولانيه، ها هي غوني هي الثانيه عاوتاني. هذه الفاز ولكن ماشي هنا جوج، راه هذيك وحده راه غتعطينا بزاف، راه تقدر تعطيك الملايين الله اعلم. رانا راه غير رسموا لنا جوج باش حيت ماشي غير رسموا لنا كلشي عاوتاني. نرجعوا الفاز داك خواسمو، يعني لاكومولاسيون دي ريزيرف دو موان امبورطون. يعني لاكومولاسيون دي ريزيرف قلنا غادي يعني بحال غادي تهز معها لي ريزيرف باش انها غتقدر انها تنقسم، باش تقدر انها تعيش ديك الخليه. يعني شنو غتاكومولي لنا لو سيتوبلازم. يعني السيتوبلازم هو اللي غتاكومولي، يعني غتجمع لينا داك السيتوبلازم باش غادي دوز لنا من الغوني دوزين لسيت 1. السيت 1
يعني هاد المرحله هادي كتسمى سيت 1 حتى هي كتكون 2 ان. غنشوفوا هنايا ها هي شوف هانت غوني، ها هي غوني 2 ان كبرات ولات سميتها سيت 1 ولات السميه ديالها سيت 1. فهاد المرحله هادي كتولي سميتها سيت، يعني السميه كتبدل. كانت هنا غوني تملتيبليات وبقات غوني، منين اكيوميلات لي ريزيرف يعني منين جمعت السيتوبلازم ولات سميتها سيت 1. نرجعو فاز دو ماتوراسيون يعني هي ملي كتولي ناضجه. لا فاز ماتوراسيون فيها لا ميوز وفيها ديفيرونسياسيون سيلولير اللي هي ديال الاخرانيه، يعني فيها جوج، فيها ميوز ديفيرونسياسيون سيلولير. شنو هي لا ماتوراسيون؟ هي لاكيزيسيون دي كاركتير ديفينيتيف دي غاميت. ميوز ديفيرونسياسيون يعني في لا ميوز هذيك لا سيلول اللي شفنا حنايا سيت 1 يعني غادي توقع ليها لا ميوز اللي قلنا غتولي سيلول ديبلويد، غتولي ابلويد يعني غتولي ان، زائد انها غادا تبدل ديك لا سيلول، يعني بحال غادا تحول. غادا ديك لا سيلول كانت عاديه، سيلول عاديه يعني كانت خليه عاديه وغادا تحول غتولي سبرماتوزويد. يعني من خليه اللي هي عاديه غتحول لينا غتولي لينا سبرماتوزويد او غتولي لنا اوفول. اوكي يعني ديفيرونسياسيون سيلولير يعني كتبدل لا سيلول بحال كيوقع لها تحول، كتولي عندها واحد لا فونكسيون. يعني سيلول كتولي عندها فونكسيون، كتولي خدامه، عندها كتولي عندها الخدمه جنسيه. مثلا سبرماتوزويد غادي يمشي غادي نفيكوندي واحد البيضه، او لا بيضه كتولي بيضه خصني سبرماتوزويد اللي دير ليا لا فيكونداسيون. اوكي هذه هي لا ديفيرونسياسيون يعني التحول ديال واحد لا سيلول. وين التحول تيوقع ابخي لا ميوز، حتى كتوقع لنا لا ميوز عاد كيوقع التحول ديال لا سيلول. حنا غادي نشوفوا هنايا هانت هنايا سيت 1 قلنا هذه لا ميوز فيها ريدكسيونيل يعني الانقسام الاختزالي وانقسام التعادلي ايكواسيونيل، يعني من 2 ان تولي ان تولي ان. ولكن من انقسام من سيت الان ملي كدوز من ريدكسيونيل كتولي كتسمى سيت 2. هادو سميات خصكم تحفظوهم. كتولي سميتها سيت 2، ومن هنا عاوتاني ملي كتعاود تنقاس من هذه عاوتاني هنايا كتولي سميتها تيد، ما كتبقاش سميتها سيت 2 يعني كتولي تيد. يعني هنايا مثلا الا كان هذا الا كان هذا الشيء هذا مثلا نقولوا ديال لا فورماسيون ديال كيفاش غنكونوا لي سبرماتوزويد، اش غنسميو هذه؟ سبرماتو غوني. وإلا كان ديال لي زوفيول غنقولوا اوفو غوني، لوفوغوني، اوفوسيت، اوفوسيت 2، اوفوتيد. ولا كان سبرماتوزويد اش غنقولوا؟ سبرماتوغوني، سبرماتوغوني، سبرماتوسيت، سبرماتوسيت 2، سبرماتيد. اوكي يعني هذه بحال قلتي غير شيما جينيرال وانت غتكمل من بعد. نرجعوا قلنا واخا وصلنا لا اسمحوا لي. دابا بقينا في لا ميوز فيها دو ديفيزيون. قلنا ريدكسيونال اللي هي اختزالي، وتعادلي هو ايكواسيونيل. اختزالي شنو هو؟ افيك ريدكسيون دو نومبر دو كروموزوم سيت 1 سيت 2، يعني لو نومبر دو كروموزوم كينقص. يعني مثلا كيكون عندك 4 ديال لي كروموزوم، انا غنحاول ندير لكم لا كاميرا باش تشوفوا، حيت راه كاينين شي افكار اللي ما نقدرش نوصلهم لكم هكا بالصوت، خصني نوصلهم لكم بلا كاميرا. قلنا ريدكسيون دو نومبر دو كروموزوم. كيفاش ريدكسيون دو نومبر دو كروموزوم؟ ها هي خليه ياك، ها لي كروموزوم هما هذا واحد، ها جوج، ها ثلاثة، ها ربعة. مثلا هادي في ليكواسيونيل مثلا دوز بلا ميوز. في ليكواسيونيل في لو ريدكسيونيل سمحوا لي غتولي عندنا خليه هنا وخليه هنا، غيوليو عندنا جوج هنايا وجوج هنا. يعني هاي من هنايا هنا كانت عندنا 2 ان 4 كروموزوم،
هنا غيوليو دو هنا غادي تولي ان دو كروموزوم هنا غادي تولي ابلويد، حيت لا ريدكسيون دو نومبر دو كروموزوم هادي غتقسم على جوج. ريدكسيون دو نومبر دو كروموزوم هذا كيتسمى كروموزوم، هذا كيتسمى كروماتيد، هذا النص ديالو كروماتيد. اوكي، يعني هادو ريدكسيون، يعني جوج غيمشيو هنا جوج، هادي عاوتاني غادي تقسم لنا على جوج، غتعطينا وحده هكا، يعني لي كروماتيد غيتقسموا هكا، وحده غتعطينا هكا. يعني هذا غيتقسم من الوسط من هنا وهادي غتقسم حتى هي من هنا، نص غيمشي هاك نص غيمشي هاك، وغتولي ان. هادي كتسمى تيد، وهادي كتسمى سيت 2 كما كتشوفوا هنايا. Donc réduction du nombre de chromosomes, donc site 1 site 2 كتسمى réduction du nombre de chromosomes، ومن site 1 2 n كتولي site 2 un seul n، ومن وراها كتوقع لا ديفيزيون ايكواسيونيل، يعني التعادليه، يعني ان داك الكروموزوم كيتقسم على جوج سيت 2 حتى لتيد. اي ديفيرونسياسيون سيلولير، ديفيرونسياسيون سيلولير هي قلنا بان داك التيد ديك لا سيلول الاخرانيه غادا تحول وغادا تولي لنا سبيرماتوزويد، او غادا تولي لنا اوفول. دونك هنا فاز دو ملتيبليكاسيون، يعني من الكوني كي كتكاثروا. فاز داكروازمون من الكوني للسيت 1، يعني لاكومولاسيون دو ريزيرف، يعني كيجمع هنا لي ريزيرف ديال السيتوبلازم، كتولي سميتو سيت 1. هنا كنجيو لا ميوز، هنايا لا ميوز فيها ريدكسيونيل ايكواسيونيل. ريدكسيونيل اش كيوقع؟ لا ريدكسيون دو نومبر دو كروموزوم، يعني لي كروموزوم كينقصوا وكتولي عندنا ان سول ان، وكتولي سميتها سيت 2. هادشي خصو يتحفظ. ومن ان عاوتاني الان هنايا كدوزنا ايكواسيونيل، داك الكروموزوم كيتقسم على جوج كتولي سميتو تيد. ومن هنا للتيد لهنايا لهاد لتحت الكاميت، هذه الاخرانيه راه سميتها كاميت، كتكون لنا ديفيرونسياسيون سيلولير، يعني قلنا واحد لا سيلول كتحول كتولي ديفيرونسيي، كتولي كاميت، كتحول باش كتولي كاميت، كتولي ماشيش. هذه لا فاز دو ماتوراسيون، يعني من هنا حتى لتحت كتسمى لا فاز دو ماتوراسيون. يعني دابا ندوزو لا سبرماتوجينيز باش تفهموا شنو هي لا سبرماتوجينيز. دونك لو ستاد دو سبرماتوغوني 2 كما قلت لكم في الاول، غوني 2 سبرماتوسيت 2 سبرماتوسيت 2. دونك كاين سبرماتوسيت 1 كتكون 2 سبرماتوسيت 2 كتكون ان سول ان، سبرماتيد ان، سبرماتوزويد هو في الاخر من سبرماتوزويد كيتوقع ديفيرونسياسيون سيلولير كيولي لنا سبرماتوزويد. اوكي، دونك لا فاز دو ملتيبليكاسيون كونتينيو بار ميثود نورمال. دابا هنا علاش قال كونتينيو؟ حيت في لا فورماسيون دي زوفول كيكون واحد لو بلوكاج، يعني كتكون لوفول غادا يعني كتكون لوفول كتملتيبلي واحد اللحظه حتى كتحبس افون لا نيسونس، يعني قبل ما تولد البنت كتكون عندها ديك لا ملتيبليكاسيون ديال لي غوني، ولكن قبل ما تولد بواحد 3 شهور كتحبس، كتوقع لها بلوكاج اون بروفاز 1، يعني كتبلوكا. وقتاش كيرجع لا كرواسمون ديالها، يعني وقتاش ديك كتكمل ديك العمليه ديال لوفوجينيز حتى كتوصل حتى كتولي البنت مراهقه، يعني كتوصل لمرحله البلوغ، يعني كيوقع بلوكاج. يعني في ديك المرحله كامله ملي كانت صغيره ما كتوقعش لها ملتيبليكاسيون. لا المهم لوفوجينيز ما كايناش، ما بغيتش ندخل معكم في لي ديتاي. هنا يعني لوفوجينيز ديسكونتينيو، يعني متقطعه، يعني حيت كيوقعوا فيها دي بلوكاج، فيها دو بلوكاج. هي دابا نوريكم هادشي المهم تنشرحوا هادشي مزيان. هذا كيكون كونتينيو، يعني ما فيه لا بلوكاج ولا حتى لعبه، كتوقع ملتيبليكاسيون صافي ديريكتومون. هنا فاز دو ملتيبليكاسيون يعني كونتينيو بار ميثود نورمال، هادي في لا فاز دو ملتيبليكاسيون. فاز داكرواسمون ريدويت افيك بو او با داكيمولاسيون دو ريزيرف. علاش هنا فاز داكيمولاسيون؟ هذيك اللي قلنا
قلنا من غوني لسيت 1 قلنا فيها لاكيوميلاسيون دي ريزيرف، يعني الغاميت كيعمر بالسيتوبلازم. هذا بوغ لو سبرماتوزويد، يعني في سبرماتوجينيز ما كتوقعش واحد لاكيوميلاسيون كبيره، شويه كتوقع لاكيوميلاسيون شويه، اولا كاع تقدر ما توقعش كاع. ولكن في لوفوجينيز كتوقع واحد لاكيوميلاسيون بزاف كتوقع لاكيوميلاسيون بزاف. داكشي علاش كتكون عندنا حنا لوفول كبيره. اوكي ندوزو لا فاز دو ماتوراسيون، باساج على بلويدي. لا فاز اصلا لا باساج على بلويدي راه بجوج بهم، سوا لو سبرماتوزويد سوا لوفول كيوقع له بجوجهم الباساج على بلويدي. الديفيرونسياسيون سيلولار هي قلنا ملي كتحول لينا ديك لا سيلول اللي هي تيد كتحول لينا الغاميت، يعني سوا سبرماتيد سبرماتوزويد سوا لوفوتيد لوفول اللي بغيتو. وهذيك المرحله ديال ديفيرونسياسيون سيلولار ديال السبرماتوزويد كنسميوها سبيرميوجينيز. من سبرماتيد سبرماتوزويد كتسمى سبيرميوجينيز. ها هي هنايا تشوفوها هنايا. دونك هنايا من الغوني لغوني فاز دو ملتيبليكاسيون سبرماتوغوني دو زين. لا كرواسمون هنا كاين شويه واحد لاكيميلاسيون دو ريزيرف واحد شويه، كيولنا سبرماتوسيت 1 كيكون دو زين كيكون ديبلويد، يعني من الغوني لسيت ديبلويد. هنا ريدكسيونيل يعني لا ريدكسيون دو نومبر دو كروموزوم، يعني كيولي سميتو سبرماتوسيست 2 كيكون ان سول ان يعني ابلويد، يعني الصيغه الصبغيه كتنقص، كيعاود عاوتاني تنقص الصيغه الصبغيه في ليكواسيونيل في ليكواسيونيل. ومن تيد سبرماتوزويد يعني ديفيرونسياسيون سيلولار، يعني شوف لا سيلول كي كانت شوف كي بدات كتحول حتى ولات سبرماتوزويد، وحنا نشوفها بار ديتاي في التصويره الجايه. كتسمى ديفيرونسياسيون سيلولار، كتسمى سبيرميوجينيز. وهذه هي لا فاز دو ماتوراسيون دي كامله من هنا حتى لتحت، فاز دو ماتوراسيون. ها هي كيفاش كتوقع لا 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 السبيرميوجينيز، يعني لا ديفيرونسياسيون سيلولار كيفاش كتوقع. شوف هنا عندنا سيلول عاديه، واخا شوف هنايا لاباغاي دو غولجي، هادشي دابا نقراو في لا بيولوجي سيلولار. سونتريول، ميتوكوندري، سيتوبلازم. هاد الميتوكوندري هو المسؤول على التنفس، هو اللي كيعطينا الطاقه للجسم، حيت هو اللي كيتنفس، هو اللي كيجيب لنا O2. اوكي لو سونتريول هو اللي مسؤول على الانقسامات الخلويه. لاباغاي دو غولجي هي فين كي كتوقع لينا واحد لا موديفيكاسيون ديال لي ليبيد اي لي بروتيين. ممبران بلاسميك انوايو هي فين كاين لي كروموزوم. الا لاحظتوا معايا هنايا لو سونتريول بالخضر هو اللي غيولي لنا هنايا فلاجيل، يعني الفلاجيل هو باش كيتحرك لو سبرماتوزويد بحال داك الديل ديال الحوته باش كيتحرك هو هذاك. النوايو غادا تكوندونسا، شو كيتكوندونسا تولات كحله، يعني بحال تجمعات. لاباغاي دو غولجي هي اللي غتولي هاد لا بارتي الراس ديال السبرماتوزويد، حيت هادي ملي غادا تقاس مع لوفول مع البيضه هي اللي غادا تشق لينا هاد الراس هذا باش يخرج لنا النوايو باش يتكونيكطا مع لوفول باش كتوقع الاخصاب بيناتهم. هذه هي اللي غتفرق علينا هاد السيتوبلازم، هاد لاكروزوم هو اللي يفرق على السيتوبلازم باش يدوز هاد النوايو. الا لاحظتوا عاوتاني هنايا شنو اخر، لي ميتوكوندري شوف فين داروا ولاو كانوا هنا مشتتين في الخليه كامله، ولاو هنا دايرين بالفلاجيل. علاش؟ حيت هما اللي كيتنفسوا. مثلا حنا ملي كنبغيو نحركوا العضله خصنا نتنفسوا ياك، وديك التنفس هو اللي كيعطينا الطاقه باش كنتحركوا، زائد الجليكوز وشحال من حاجه. ولكن التنفس شي حاجه ضروريه. دابا حتى هنا في الفلاجيل خاص التنفس باش هاد الديل هذا يتحرك. اوكي وهنا السيتوبلازم اللي زايد عندنا هنا في هاد الخلايا كاين كثير بزاف، ها هو كيتقطع هنايا كيتحيد كيتإليمينا لو سيتوبلازم اللي زايد، هذاك السيتوبلازم اللي زايد راه كيتحيد لينا. اوكي يعني هذه هي لا ديفيرونسياسيون سيلولار. يعني كاين السبرماتوزويد مناش كيتكون من تيت بياس انترميديير، يعني لا بارتي الوسطانيه، وفلاجيل او لا لاكو، يعني هو داك الديل ديالو هو فلاجيل.
résumé pour la spermiogenèse باش نساليو من هاد لابارتي هادي. Donc c'est un changement morphologique et biochimique que subissent les spermatides pour donner des spermatozoïdes. يعني شنو هي لا سبرميوجينيز؟ لا سبرميوجينيز قلنا هي ديفيرونسياسيون ديال لو سبرماتوزويد، يعني كيكون سبرماتيد كيولي لنا دابا ما تخلطوش ما بين سبرماتوجينيز وما بين سبرميوجينيز. سبرماتوجينيز هي لا فورماسيون ديال لي سبرماتوزويد، يعني ديك من كوني حتى لتحت، ولكن سبرميوجينيز غير من سبرماتوتيد حتى السبرماتوزويد، باش ما تخلطوش. ما نعاودش الجمله ياك باش ما نضيعوش الوقت. يعني هو واحد لو شونجمون مورفولوجيك او بيوشيميك كيوقع كيميائيا وحتى في البنيه ديالو كيتحول. راك شفتو خليه كيفاش كدايره حتى ولات سبرماتوزويد، يعني الفورما ديالو كيفاش ولا داير، وحتى كيميائيا كيتحول، ما كيبقاش كيميائيا كما الخليه العاديه. هذه هي المعنى ديال سبرميوجينيز كما في التعريف اللي عاطينا هنايا. برينسيبالمون قال لك شنو هما الحوايج اللي كيتبدلوا فيه. فورماسيون دو لا كروزوم بار لاباراي دو غولجي، يعني هاد لاباراي دو غولجي اللي قلنا هنايا هي اللي كتولي لا فورماسيون دو لا كروزوم، هي اللي كتولي ديك لابارتي الفوقانيه ديك الحمراء. كوندونساسيون دو نوايو، يعني النوايو اللي كتكون عاديه في الخليه العاديه كتجمع، كتولي راك شتو كي ولات كحله، يعني تجمعات. لا ميزون بلاص دو لا بياس انترميديير كونتونو لا سبيرميتوكوندريال، يعني ديك لا بياس انترميديير هي الوسطانيه اللي كاينه ما بين الراس وما بين الفلاجيل، وهي فين دايرين دوك لا سبيرميتوكوندريال، هي فين كاينين لي ميتوكوندري محطوطين. علاش قالوا لا سبيرميتوكوندريال؟ حيت هما كيكونوا دايرين بالفلاجيل في ديك البلاصه، حيت هما اللي كيعطيو الطاقه عبر التنفس، لوكسيداسيون اي لوكسيدو ريدكسيون. دابا نشوفوا هادشي في لا بيولوجي سيلولير ان شاء الله في لابارتي ديال لي ميتوكوندري. المهم هنايا هاد لي ميتوكوندري هما اللي كيعطيونا الطاقه للفلاجيل، يعني ضروري ما غيكونوا دايرين، يعني غيكونوا باينين، غيكونوا في لا بياس ميتوكوندريال، غيكونوا منفوخه ديك لا بياس ميتوكوندريال حيت فيها لي ميتوكوندري. لا بياس انترميديير يا ربي حيت فيها لي ميتوكوندري. فورماسيون دي فلاجيل قلنا هذيك ليكسبونسيون سيتوبلازميك، يعني السيتوبلازم غادي يتجبد وغادي يولي فيه واحد الفلاجيل الوسط، وهذاك الفلاجيل شنو السبب ديالو؟ هو لو سونتريول، ولو سونتريول غنشوفوه من بعد شنو هو. المهم ما ندخلوش لي ديتاي. ريدكسيون دو لا ماس سيلولير بار ليليميناسيون دو سيتوبلازم اكسيدونتير، يعني داك السيتوبلازم اللي كيكون زايد كيتقطع، كيتحيد حيت ما عندنا ما نديرو به. وهنايا سالينا من سبرماتوجينيز. ان شاء الله في لابارتي الجايه غنهضروا على لوفوجينيز، حتى هي فيها ما يتقالوا فيها ما يتعاود. دونك نخليكم ان شاء الله، ولا عجبكم الفيديو خليو لي جيم، ما عجبكمش خليو جو نيم با. عندكم شي سؤال خليو لي في كومونتير وان شاء الله غنجاوبكم في اقرب وقت. والله يسهل الامور والله يعاونكم. السلام عليكم.